أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما فحدث. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على الشاهدين والشاكرين والحمد لله